الكلمة للسي طاهر ميسوم، تفضل سي طاهر. رئيس، غدوة لازم نوجدوا سيدي خطبة الوداع غدوة إن شاء الله. الزميل تاعي قبيله قال كلمة شابة، قال محافظ البنك هذا واش هي الدور تاعو؟ هاي يدير السياسة النقدية في البلاد، هو اللي طلع وهو اللي حبط الدينار. هاك تعرف المحافظ البنك هذا مين كان شاد section football في البنك الخارجي الى رئيس مدير عام الى محافظ بنك. السيد محافظ البنك هذا جاب ربي وقال راه hors champ كاع، مش عايش كاع في الجزائر. c'est-à-dire جاب لنا هذه الحوصله هذه، شغل قاعد في البيرو تاعو، قال كذا قال كذا قال كذا قال امور. حنا رانا نشوفوا غير بيناتنا السيمه هذيك اللي راهي دير 39 في l'usine، اليوم راهي دير 75,000 حتى ل 85,000. يجيب لنا في امور تشوف غير هذه، يقول لك وصلت الاسعار العالمية للمنتجات الفلاحية الرئيسية تاع la poudre هذه تاع القمح. القمح رانا هم الفلاح يدفعوه ب 450، تعاودوا تبيعوه ب 220 الف للفلاحين. الحليب دعمتوا الفلاح ب 12 دينار حتى ل 14 دينار، هذا المربي تعطي له 5 دينار تاع ال centre de collecte، شحال من 14 ل 5؟ 19. زيد لها 5 دينار تاع la transformation de lait، طلعوا شحال؟ شكون شكاره تاع الحليب راه يدير 4000 عند الامور. خبز راه يدير 1000 راك يدير. شوفوا غير المستوردين هذه الخطرة عطيت لهم الاموال طائلة للبنوك وصبحوا des milliardaires كاع، ستوكاو التفاح والبنان بين ديسمبر. غير سمع بكري، على بالك كانت l'information تخرج من وزارة التجاره، غير سمعوا القانون المالي باللي كاين زياد، الناس كاع صبحوا اغنياء. هنا حاجة مازال تزيد، لا ما قلت لناش les impayés تاع l'ANSEJ. ما قول لي l'ANSEJ بكري كي يسيزوا له وكذا، يروح هذاك تاع المخاطر هذيك تاع الصندوق تاعهم، البنكه تبقى 6 400 مليون ولا 500 مليون. على بالك ال compteur قاعد يخدم يسجل فيه الى يومنا هذا، مسكين يسجلوا له 100 مليون يبقاو يسالوا 300 و les impayés يطلعوا. غير البنوك تاعكم عندكم les impayés كذا. قلنا على سي حداد اللي دا 2 مليار 500 وانتم ضمنتوا فيه في القانون كذا، يقول لك واحد كي تضمنوا الدولة كي تضمن في واحد، هذا غدوه كي ما يخلصكمش كيفاش راح ديروا معاه؟ 2 مليار 500 ديروا كيف خرجتوا معاه؟ انا درت l'enquête تاعي هنايا، رحت لعندنا هذا الشركة تاع الشركة هذه طراس هذه، وهو يعرف على كل حال ويعرف الامور هذه. شركة حرية اكرام للصناعة البرواقيه ولاية المديه منجم، هذا يجيبوه من المغرب حق سوناتراك يجيب هذا ال produit كذا. هذا جابوه اموال طائلة بال autorisation تاعو، شركة وهمية. هذه مخزن الوقود تاع النعامه. انا ما شفتش واحد يدير avance sur stock شركة وهمية des milliards de dollars داينها. زيد منطقة صناعية فرناكا ولاية المستغانم، شركة وهمية وكل شيء. ولاية بسكرة، قارورات الغاز وكذا أمور وكذا. شوف يديرهم في أمور كما يقول الإنسان. أنا كيف ندير في زيد شركة وهمية ويعطوا لهم des avances forfaitaires وكذا. وانت يا سي محافظ البنك كي كنت رئيس مدير العام، هادو انت دايرين ارسالية وتعطيتهم امر بعطاو له هاد القروض الوهمية هذو وكل شيء. كيف هنا الشعب الجزائري يدير فيه ثقة واحد كيما انت محافظ البنك، الشعب يدير فيك ثقة؟ انت راك متورط بهذو السندات هذو ديما، وهذا انسان كتر روحه وجي في روحه. والرسالة هذه ما كنا نقراها parce que كنا نقراها على بالك غدوه تحط الاستقالة تاعك. الانسان تشوف الامور هذه، انا كي تقول لي باللي الامور هذه وكذا وكذا. زيد ال 100 مليار تاع السوق الموازي، تا واحد لبان يبيع برا يكونترول ما يكونترولوش، واللي عنده محل يكونترولو. ما فهمناش هذه الامور. زيد وزارة، انا حاجة مازال ما دخلتش في دماغي، وزارة التجارة تبعث الى مديرة الجمارك، هذا الانسان راه عندنا عنده غرامة ولا عنده متابع ولا امور غرامات ماليه يتبعوا كي تروح الامور القضائية. نهار كي يجيب السلعة تاعو من الخارج تلحق ال port يقول له ما تقدرش تخرج، راك مبلوكي من وزارة التجارة. علاش مبلوكي من وزارة التجارة؟ normalement المفروض البنك قبل ما يفتح l'ouverture تاع ال crédoc تاعو normalement فم ما يقدرش يفتح، مش نجيبوا السلعة ونخلوها تتلاوح هنايا وكذا وامور وكذا، ومن بعد à la fin de compte نخلوها، من بعد يقول لك راك مبلوكي، يقعد شهرين ولا 3 شهور هو يجري مسكين غير مع وزارة التجارة. بالك وزارة التجارة هذه بالك باللي صبحوا des milliardaires، بالك باللي وزير الصناعة شحال يدخل في النهار من المصانع تاع الاسمنت؟ عنده 20 مليار يوميا تدخل في الحظيرة تاعو. واليوم جيت تقولوا درت لنا حوصله. احنا نخدموا في الدوله تخدم في ال bricolage، وحنا قاعدين نخدموا في الماكياج، نزوقوا، دير لها شوية بودوري، دير لها شوية حماير، ومن بعد تقدم للشعب تقول هذا هو الواقع اللي.